بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 الله الله ربي لا أشرك به شيئا. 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 حسبي الرب من المربوبين. حسبي الرب من المربوبين. حسبي الرب من المربوبين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 حسبي الله رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وارحم وأنت خير الراحمين. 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 لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 الله الله ربي لا أشرك به شيئا. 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 حسبي الرب من المربوبين. حسبي الرب من المربوبين. حسبي الرب من المربوبين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 حسبي الله رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين. وارحم وأنت خير الراحمين.
لا إله إلا هو الحي القيوم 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 إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 ربي لا أشرك به شيئا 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 حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 حسبنا الله ونعم الوكيل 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 حسبي الله رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب إني لما
أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وارحم وأنت خير الراحمين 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 لا إله إلا هو الحي القيوم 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 إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا